الله يدري كل شيء. أي وقت تتمكن تلجأ إلى هذا الإله، ماكو وقت دون وقت. هذا بالأدعية موجود. الله ما يغلق بابك. رحمة مطلقة، قدرة مطلقة. اريد تسمعون هاي القصة كلش زين وتعرفون شنو الحكمة منها. تشوفون هذا المتسابق اللي راح يركض 10 سنوات، يتدرب طول عمره على مود 10 ثواني يركضها، ويا ما انطلق يصير عنده إصابة ويروح تعب عمره كله. هو قام ما استسلم، برجل وحده يريد ينهي السباق وهو يعرف انه مرتبته الأخيرة. كل الأطباء قالوا له كافي، إلا والده سانده، قال له اوصل، خليه ينهي السباق. الفكرة مو انه تطلع اول على القطر ولا انك تكون الاول بمجالك، الفكرة انك توصل للنهاية وتكون بطل وما تستسلم مهما كانت ظروفك. اتمنى لكم التوفيق ان شاء الله.